بسم الله الرحمن الرحيم. مبادئ نظرية كل شيء من نغمات الأوتار الفائقة من حيث دلالة الأبعاد، وما الأبعاد إلا نموذج قراص معملي. فالمرء لا يتعامل مع الطول ومع العرض ومع السمك بل ومع الحجم، ولكنه يتعامل مع الشيء. وما هو الشيء؟ إنه ذو الأبعاد س وصاد وعين، طول وعرض وسمك. ولكن يتغير عليه الزمن. زين. وقلنا أن هذه الأبعاد الأربعة تأتي بالجسيم والفوتون والفراغ. وقلنا أن الجسيم كوارك، وتتزاوج الكواركات العلوية والسفلية وغيرها غير مستقر وإلى زوال. وفي 4 أنواع أخرى من الكواركات لا تبقى. المحور س هيدينا كوارك جسيم، والمحور ص هيدينا كوارك، والمحور عين هيدينا كوارك. أما الفوتون فهو الإلكترون والبيزوترون. احنا قلنا أبر ودون، هنا بوزيتيف ونيجاتيف. الفوتون س وصاد وعين وزين. وقلنا أن الفراغ هو ذلك من المكان، هو ذلك الوضع س وصاد وعين وزين. فنحن في عالمنا الموازي، عالمنا المشاهد، السطح س صاد عين الذي يتقدم فيه الزمن ولا نراه. محدش بقى يقول لي في زمن سالب وفي زمن ما لا نهاية. الزمن من صفر إلى الآن، مش معنى تاني. فليس هنالك إلا الحدث الفائت. طب انت قلت جسيم كوارك والفوتون الكترون وبوزيترون. الفراغ بقى ايه هو؟ اولا ما هو عموم س وصاد وعين وزين؟ نغم. ده هي بقى نظرية كل شيء. إذا استقطع من هذا النغم بعض استقاراته تكون الفراغ. إذا عبرت بعض النغمات تكون الجسيم. إذا تدفقت تكون الفوتون. اتضح الموضوع؟ أعتقد أنه قلنا ان كوارك من عند س وكوارك من عند صاد وكوارك من عند عين، يبقى اذا اصبح عندنا اما بروتون او نيوترون.
لو ادت كواركات من انواع اخرى خلاص دي ما بتعيش الى زوال. طيب البروتون والالكترون بيختلفوا في الابر والداون. واحده فيها 2 ابر والتالتة داون، واحده فيها 2 داون والتالتة ابر. طب كويس، فهمنا الحدود. يبقى اصبح عندنا بروتونات والكترونات وبوزيترونات والكترونات. طيب طب ايه بقى وفي ايه؟ طب الجسيم ده اتكون في بدء الخليقة. الفوتون بقى يا اما طاقة يا اما مادة يتقلب طاقة يتقلب مادة. هي طاقة يعني ايه؟ يعني اتحاد الكترون وبروتون. ومادة يعني ايه؟ يعني الكترون. طب عالم موازي يعني ايه؟ يعني بوزيترون. طب ما هو اصل انت ما انتش فاهم سين وصاد وعين وسين. ده قلنا ان الزمن هو اللي بيتغير. طب لو سين هي بتتغير هيبقى عندي بدل الابعاد المرئيه سين وصاد وعين هيبقى عندي ابعاد صاد وعين وزين. ما فيهاش سين لان سين هو اللي بيتغير. بس بما ان سين ممكن يبقى موجب او سالب هيبقى عندي 2 سطح تالي وسطح سالب. يبقى عندي صاد وعين وزين موجب، عندي صاد وعين وزين سالب. الكلام اللي قلناه على سين هنقوله على صاد وهنقوله على عين، يبقى عندي 6. ولا في سين وصاد وعين يبقى عندي 7. طيب احنا كان عندنا من شوية بروتون ونيوترون مواد ذرة، وعندنا الكترونات والبيزوترونات ما بتصبرش. طيب ما بتصبرش يعني ايه؟ يعني بتروح العالم التاني، العالم من العوالم الموازية اللي هي ال6 دول. طيب يعني مش احنا عندنا ذرة؟ ايوه. وعندنا 7 عوالم؟ ايوه. طب ذرة هيدروجين نعملها 8 مرات تندمج يطلع هيدروجين ويطلع اكسجين، عفوا اكسجين، وعندنا هيدروجين تطلع ميه. يبقى عرفنا كيفية تكون أجزاء الذرة، وعرفنا كيفية تخلق الذرات المختلفة. دي عملية روتينية بحتة للحظات ايه؟ الأولى قبل نظرة الهيبة. نظرة الهيبة كانت ايه بقى؟ مش احنا قلنا ان الموضوع عبارة عن نغمات، والنغمات دي عاملة زي استيكرات الكراسات اللي احنا بنكتب عليها بيانات الكراسات، الاسم الاستيكرات دي لو اتقطعت يبقى فراغ، لو فضلت منبسطة يبقى في التون، لو كعبرت على بعضها يبقى جسيم. وقلنا ان الجسيمات كواركات والفوتونات هي اصلا الكترونات وفوتونات وبوزيترونات. الوضعية دي
خلقت لنا الذرات، وقلنا ان الذرات المرشحة نظرا لان احنا عندنا عالم سباعي، فكل بروتون او في كل نواة هيدروجين هتجيلها 7 أنوية فيتكون الأكسجين. طبعا بيحصل تصادمات، فالمفروض من التصادمات دي بقى انه يطلع كربون اللي هو 6 ذرات هيدروجين. الكربون ده بيطفو فوق السطح بيشكل الأرض. نظرة الهيبة أصلا هتعمل لنا الهيدروجين، والهيدروجينات هتخبط في بعضها هتعمل لنا الهيليوم. الهيليوم بنسبة الربع والهيدروجين بنسبة 75% هيطفو فوق سطح المية، وده اللي ايه اللي اتقال عليه. بس ده بقى امتى بقى؟ بعد نظرة الهيبة. طيب احنا بقى عايزين نفهم القرآن كان علاقته ايه بالموضوع ده. قلنا ان النظرية عبارة عن 11 بعد سين وصاد وعين، و7 حلقية مش عارفين نتعامل معها. غيب كالسماوات وكالأرضين. ما هو أصل الخلق بدأ سباعي، واتكلمنا عن مشكلة الفيزياء إنها سطحية، بتقول إن الحدث سين وصاد وعين انتقل للحدث سين شرطة وصاد شرطة وعين شرطة، ولا تحدد علاقة سين وصاد وعين بالحدث. الجسيم لو انتقل جسيم في 7 حالات الفيزياء مالهاش دعوة بها، وهذا هو جنون الفيزياء. قتل، سرقة، زنا، إيذاء، بغي، عدوان، جهاد. ما هو سين وصاد وعين وزين لما يدخل على سين شرطة وصاد شرطة وعين شرطة وسين شرطة، لو ليها حاجة عشان يدخل هيقتلها أو يسرقها أو يزني بها أو يؤذيها، فتنسحب. يؤذيها ازاي؟ غيبة ونميمة وسخرية وهمز ولمز واستهزاء أو يبغي يسلبها حقها في التواجد، أو يعتدي يقتلها ويحل محلها، أو يجاهد يؤمن بالله ولا يتقدم هو إلا بالتعاون على البر والتقوى وعدم التعاون على الإثم والعدوان. وهذا هو ديدن كل بلدة عندما تصنع رب لا تجعلني من القوم الظالمين. وهنا تكون الآثار في نفس العالم. ده الجسيم لو انتقل طاقة يبقى مات، وهنا تكون الآثار في نفس العالم. فماذا لو تمت من عالم لعالم موازي وتلك لا ترصد مسيمات؟ طيب احنا عايزين قبل ما نشوف تعليق القرآن الكريم على تلك الآيات، على تلك الاحتمالات. يقول الله تبارك وتعالى في قانون العزف على الأوتار: قال الله تبارك وتعالى وتقدس
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. حاجتين: ذاقت وعاقبة، وحاجتين: حسبناها وعذبناها. ليه؟ حاجتين: أمر ربها ورسل ربها. الخلاصة: أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا قد أحسن الله له رزقا قد أحسن الله له. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. إذن انتهينا في هذا الأمر من معرفة قانون العزف. هنا في حدوتة. الأرض 7، طب القضاء والقدر ينزل على أنهي أرض؟ يتنزل الأمر بينهم. العزف من بؤرة 7 أراضين. العازف واحد هو الله، يتنزل الأمر بينهم، يعزف العزف من موضع فتخضع السماوات 7 والأرضين 7 لهذا العزف. أنا وأنت لا نقدر على شيء. إزاي؟ ونحن ذرة، والذرة فراغ، ونسبة الفراغ 99,999,999% يعني 1/1,000,000% هو الايه؟ جزيء، والباقي فراغ. ويكاد يكون الإلكترون ملوش وزن خالص بالنسبة للبروتون والنيوترون. نقط، نوايات. النواة ديت لا تمثل إلا 1/1,000,000 من البشر. هتقول لي بقى انت على كل شيء قدير. طب ازاي؟ ايه القوة اللي عندك؟ انت لا حول ولا قوة الا بالله. فراغ في فراغ. كل نية، انما الاعمال بالنيات. ده اللي تقدر عليه. نيتك بقى منسجمة مع القدير
اللي هو العازف يتنزل الأمر بينهن كيف شاء بقى. هو بقى الوحيد اللي ما عندوش الفراغات وما عندوش حكاية واحد على مليون نواة والباقي حواليها لا شيء. موضوع منتهي، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا تملك من أمرك شيء. سر ونقير مفيش. وطبعا بما ان الامر عام ويخضع له كل شيء، يبقى كمان وان الله قد احاط بكل شيء علما. الامر ده عبارة عن ايه؟ يختلف. تلاصق الأمر مع النغم هو ده اللي بنسميه العزف. فإذا عزف الله كن فيستجيب النجم فيكون. أمر ربنا ساعة ما يصدر بين الكاف والنون العبط بتاع العجلة من الشيطان. ليه العجلة من الشيطان؟ لأن كن فيكون، يبقى إذن مش هيتنزل الأمر. الدنيا هتكون خلصت وبدأت وانتهت وكل ده في ايه؟ فما بين كن فيكون. يعني نحن لا شيء، كله خلص. كن فيكون بين الأمر وبين الكاف والنون. العبط بتاع أمثال الفقهاء مش لازم حتى الأسماء. الحقيقة إن لازم العزفة هي اللي كن، والتماموج بتاع النغم هي اللي يكون. كل موضع نغم يكون بينقل حسب الأمر. وطبعا كل موضع سين وصاد وعين وزين بيختلف في استجابته للأمر، لأن الأمر صدره قد أحاط بكل شيء علما وعلى كل شيء قدير. امتى بقى الأمر دوت قضى الله قبل خلق السماوات والأرض، قدر كل شيء، كل شيء. وبعدين خلق الدنيا كمان عمرها 15,000 سنة، يبقى كله 65,000 سنة. الدنيا 7,000 سنة، أيوة، بس في 6 أيام يبقى 13,000 سنة، أيوة، بس الكعبة طلعت يوم قبل الحدوتة دي ب2000 سنة، يوم الجمعة. الخلي بدأ يوم الحد، هي طلعت يوم الجمعة، يبقى في 15,000 سنة، يبقى كله كام؟ 65,000 سنة. كن فيكون دي زمنها يتفاوت من 0 إلى 65,000 سنة. تك تك الفاء فورية. ده الأحمر يا خبيث، عفوا، استطراد الكلام خلاني نسيت نفسي.
أعتذر وبشدة. طبعا ليس سمي. ببساطة شديدة الفاء لا تعني الفورية. والفاء بتعني ايه؟ لزوم الحال. عايزين حدوتة كده صغيرة بسيطة سهلة، مثال صغير. الفئات الكتيرة فين يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك. فإن دي فإن كن نساء فوق اثنتين لو فورية، يبقى لو في بنتين أو أكتر في ولد هياخد البنتين التلتين، وبعدين قبلها للذكر مثل حظ الأنثيين التلت الباقي يتقسم للذكر مثل حظ الأنثيين. يبقى البنتين هياخدوا تلتين زائد 1/9، والولد هياخد ثلث. ما هو ده اللي انتوا فاهمينه، فورية. الفاء لا يجتمعان قط، وإنما لزوم حال جديدة، وضع يختلف عن ما قبله. الوضع الأولاني يوصيكم الله في أولادكم، أولاد بس، للذكر مثل حظ الأنثيين لو معهم إناث. فإن كن نساء فوق اثنتين لو هم نسوان بس. دي الفاء لزوم الحال، وضع جديد. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك، وإن كانت واحدة فلها نصف. وإن كانت واحدة مع مين؟ مع الولد؟ ماشي، للذكر مثل حظ الأنثيين، يبقى هي بتاخد نص الولد. مع مين؟ مع الأولاد؟ طب احنا قلنا الأولاد دول قسم لوحدهم، ما ينفعش تتدخل فيهم، تيجي ازاي دي؟ الا بقى لو انت مفكر ان الواو بتاع ان البنت تاخد نص وبعدين نقسم النص التاني ما بين الولد والبنت، والولد ياخد التلت واللي هي تاخد سدس، يبقى البنت خدت تلتين وهو خد تلت وتعكوا. لو انتوا عايزين تعكوا يعني. طيب لو هي مع البنات، طب ما هي بنت. لا يا حبيبي، ما هو البنات في منهم بنات وفي منهم بنات وبنات. ايوه، في بنات اللي مات وفي بنات ابنه. بنات اللي مات وبنات ابنه. على فكرة كلمة بنات وبنات ابنه دي تمنع الوصية الواجبة بتاع دي الفسوخة اللي طلعت دي، اللي هي الوصية الواجبة دي. يرث الولد، يرث الابن ميراث، يرث الأولاد ميراث أبيهم الذي مات في عمر المتوفي. الكلام كده ما نش فاهمه جهز اتركب ازاي، اللي دعوة دعوة بكم. الوضع دوت هنا مثلا وكأين من قرية عتت عن أمر ربها فحاسبناها حسابا وعذبناها عذابا نكرا. الحساب مرحلة جديدة، إنما العذاب منذ أن عتت عن أمر ربها ورسوله فسقط وبال أمرها. عذاب جهنم؟ لا، حالة جديدة، لأنها عتت عن أمر ربها ورسله ذاقت وبال أمرها، وكان عاقبة أمرها خسرة اللي هي يوم أدي الفاء. ولا أبويه لكل واحد منهما السدس كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورث أبواه فلهم السدس، وإن كان له أخوة فإن كان له أخوة فلأمه السدس من بعد وصية
يوصى بها. التركيبة دي كده على بعضها، يتنزل الأمر بينهن. ما ينفعش بقى كن فيكون فورية وتريك ترك وربنا بيلعب معنا. لا، ربنا من قدراته أن يصدر الأمر فينفذ. عقتم الشيء كيف مشى بما شاء أين مشى فيما شاء لما شاء حال ما شاء. ادي الحدوته. يبقى احنا فهمنا ان يتنزل الامر بينهن ليها ازمنه معينه لتعلموا ان الله على كل شيء قدير، وان الله قد احاط بكل شيء علما. هذا هو تقديسي لرب العالمين، وعلمتم تقديسكم لرب العالمين أنه ينبع من صفات الشيطان. ربي ليس شيطان، العجلة من الشيطان. هذا هو ما عرفته، وعرفنا كيف يكون العزف يتنزل الأمر بينهم، ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهم. دي بقى حدوتة. احنا عايشين في عالم، والستة التانيين ما نعرفش نعمل حاجة. كل طول في قبلي وفي بعدي، وكل عرض في قبلي وفي بعدي، وكل سمك في قبلي وفي بعدي، والزمن متواجد. طب يبقى هنعرف ازاي؟ ما اصل انت ثبت سين وصاد وعين، سين بس او صاد بس او عين بس، فطلعت عندك في كل مرة دبل، وانت عندك التثبيت زين فطلعوا 7، ولا يمكن يكونوا اكتر من 7. ده في ايه؟ ده في العالم المدرك اللي هو سين صاد عين. يبقى اذا كده العوالم المتوازية التي تنشأ عنا هي 7 عوالم بس. التخاريف بتاع عدد لا نهائي من العوالم المتوازية بتاعت هوكنز وامثاله، دي تخاريف. طب احل ازاي مشكلة التخاريف؟ يا حبيبي انت بتقول ان الجسيم عبر الثقبين دون مراقبة، فعبرهما موجتان، موجات. انما لو عبرهم بمراقبة عبرهم الكترونيا. بمعنى كده ان الجسيم موجة وطاقة. ايوه، طب الجسيم موجة وطاقة، العزف بقى يتنزل الامر بينهم لتعلموا ان الله على كل شيء قدير، وان الله قد احاط بكل شيء عليم. انا نسيت السؤال اللي احنا كنا عايزين نرد عليه دلوقتي. قلنا ان السماوات 7 والارضين 7 والامر بيصدر، واحنا ما نعرفش الا البعد بتاعنا، وان الحتمية ما تقدرش تزيد عن كده. طيب
هتجيبه منين؟ ما هو ده، ما هو اصل التحصيل الحاصل هو الناتج من الجسيم بقى ده. لما يطلع جسيم او طاقة هتعملوا لي جزء عوالم؟ ماشي، والجزء عوالم دول موجودين، ده اللي جد عليهم الجسيم. اخي ده حدوتة ان الجسيم بيتحول لجسيم، او او بيتحول الى بتاع الى يتحول الى جسيم ويتحول الى طاقة. يا سيدي طب ما تخليها بيتحول الى جسيم وست فوتونات، هو جسيم هيظهر جسيم، وفي العوالم التانية هيظهر ست فوتونات. في ايه؟ بما انهم ست فوتونات، طب ما الفوتون لازم الكترون وجزيترون، يبقى في الكترون تاني. ما هو اصل التسطيح في المعلومة ما يبقاش بالغباء بتاعكم ده. خلاص بقى، يبقى هي العوالم ثابتة. انا دخلت على ساعة الا ربع.